الحمد لله. احنا شوف، احنا مع المدرب بوهلال، احنا الساعة هذه رانا نحوسوا باش نسقموا الفريق، باش ن organiser و الفريق داخل الميدان. احنا l'essentiel اليوم درناه هو 3 points. ماركينا premier but ويسمح لنا باش زدنا ضفنا الثاني، mais الحمد لله حنا دوكا على المجموعة، على كما نقولوا ان شاء الله نكملوا هكذا في النتائج الايجابية ان شاء الله. الشوط الاول كنا قادرين نسجلوا ثلاث اهداف، راكم شفتوهم trois fois تضرب في ال poteau، mais هذه الفريق l'inexpérience تاع ولا السرعة والتسرع، ما يفرقوش بين السرعة والتسرع. انا البيناتي اللي كسرتني، كون ماشي البيناتي كنت نولي في ال score، ومن بعد طيح لك انت بيناتي يرد روحه باش يقول لك il a joué le ballon. ما فهمناش، الى هو راهو يشوف زي وحنا رانا نشوفوا زي. التحكيم راهو ضارنا من اول مقابله لحد الان، والله غير التحكيم راهو ضدنا 200%.